اسمع، خليكم يا مصريين واسمعوا كلكم. قلب رجل. كان ممكن يبقى كتير من المصريين رايحين على دول تانية، فالفضل هنا مش لحد، الفضل هنا لله. ما تنساش ده انقاذ وطن حاسبنا عليه ربنا. انا ما بخافش ابدا، ولو كنت خفت كنت زمانكم دلوقتي كلكم في خراب ودمار للبلد دي. طب انت عشان تتخلص من الخراب ده اكمنك ما شفتش تداعياته وربنا يسلمها عليه، جاي تطلب كل حاجه كامله، مش راضي. ايه اذا كنت اصبت بمرض خلال 40 سنه، عندي حاجه اعمل كده اخلص. الكلام هنا حاجه والعمل التنفيذي حاجه تانيه. ده مش معناه ان احنا صح